وغنجربوا encore certains joueurs، نشوفوهم غدا ان شاء الله. اللي مهم هي نساليو مزيان. بحال اللي كنقول، هذه الاخر العام اللي بالنسبة لنا، دوزنا كاس العالم، دوزنا les matchs amicaux مور كاس العالم، وكنعرفوا من شهر 9 غتبدا vraiment. حنا l'objectif ديالنا نمشيو ل Coupe d'Afrique، نديرو شي حاجة اللي في مستوى، donc خصنا نساليوها. بحال كنعرفوا ملي الدراري عياو، الدراري بزاف، الدراري مواحتين، الدراري اللي باغيين حتى هما يمشيو للعطله، الدراري اللي كيفكروا في les transferts ديالهم. وكنعرفوا هذا الماتش ماشي كنقولوا ماشي مهم، حق جوج فراقين مأهلين، غنشدوا فحال match amical اللي غنجربوا شي حوايج، اللي غنشوفوا على برا في l'Afrique كيفاش نقدروا نتعاملوا. وعندنا les blessés، عندنا بزاف الحوايج، بحال ما غاديش نتحبعوا في هذا الشيء. اللي مهم هي نساليو مزيان، من بعد نرتاحوا مزيان باش ان شاء الله في شهر 9 نرجعوا في المستوى ديالنا. بحال حنا عارفين ستاد غيكون عامر والناس كيغيستناو غير يربحوا المغرب. دابا اي فرقه كتبغي تربحنا، donc خصنا نكونوا موجودين باش نكونوا في مستوى ديالنا.